ولما بيكون خلاص هيمشي بيشوف شوكة سونيك فبياخدها وبيفرح وبيقول لتوم اسمع يا ابني، لو ما طلعتش الكائن دلوقتي هوريك العين الحمراء. لا هو حرفيا بيوريه العين الحمراء. اما في الوقت ده سونيك بيكون مستخبي تحت الترابيزه وبيخاف على توم، فبيطلع للدكتور ايجمان اللي بيتخض اول ما يشوف أنفت بيتكلم، ووقتها توم بيستغل الفرصه وبيضربه في وشه وبيطلع يجري. واول ما بيركبوا العربيه سونيك بيحكي له قصته من اولها، وانه لازم يروح معاه سان فرانسيسكو ويجيب الخواتم ويهرب بيها لكوكب تاني قبل ما يخلصوا عليه او يستغلوا قوته الخارقه في الشر. فتوم بيقول له خلصت كلامك، وسونيك بيقول له يعني تقريبا. فبيفتح له الباب وبيقول له اتكل على الله يلا، وبيوصف له طريق غلط، فبيروح بسرعه وبيرجع له تاني بيقول له امك انت تشتغل سونيك يلا. فبيركبوا معاه العربيه تاني بعد ما بيعرف ان سونيك هياكل دماغه ومش هيسيبه في حاله. وفي الطريق سونيك بيجوع فبينزل توم الاستراحه علشان يجيب له اكل، ولما بيرجع مش بيلاقيه موجود في العربيه، وبيلاقيه بيهيص في حفله قريبه منهم. ولما بيروح له بيلاقيه بيكتب امنياته والحاجات اللي عايز يحققها قبل ما